السلام عليكم. هذا الفيديو في حد ذاته ليس دفاعا عن دنيا بطمة وليس هجوما على الصحفية التي كتبت ما كتبت، انما هو فيديو تصويبي باش نعاودو نقراو شي نقاط حنا كاملين. الكاريان ماشي معيوره، والكاريان ما عمره ما كان معيوره، والكاريان ما عمره غادي يكون معيوره. وكنت عرفوا بشحال من واحد خرج من الكاريان ودافع على هذه البلاد باش يحصل على الاستقلال، والدور التاريخي الكاريان سونترال في الدار البيضاء وكارينات واحد اخرين. غادي نحشموا على عراضنا ندويو على الكاريانات، وغنحشموا انه باقي ما لقيناش حل لبزاف ديال الكاريانات في المغرب. كاريانات خرجوا منهم مهندسين واطباء ومثقفين وكتاب وفلاسفه واساتذه جامعيين، وخرجوا منهم حتى المجرمين وقطاع الطرق واللصوص، لانه في اي بلاصة كاين المزيان وكاين الخايب. حتى الاحياء التي نسميها براقيه في المغرب كاين اللي خرج منها الزوين وكاين اللي خرج منها الخايب. وحاجه واحدة اخرى، بشحال من واحد بات في كاريان وصبح في حي احسن منه، وبشحال من واحد بات في حي راقي وصبح في كاريان. سدينا هذه النقطة نجمعوا.